ما درنالوش عملية parce que اصلا غلبان خلاص، هو كون تقيسو ب l'anesthésie يموت 100%. حنا واش نديرو في الحالة كيما تاعو؟ نخليه حتى يتريانيما شويه، تطلع السخانه تاعو، يتحسن شوية باه يقدر يقاوم العمليه. درنا له traitement، درنا سيروم، درنا كذا على اساس انه يتحسن باه يقدر يريزيستي العمليه، mais ما كانش يريبوندي الدواء خلاص، تسمى dégradation totale. اليوم على 6 تاع الصباح مسكين مات. ايه راني عيطت للطبيب خبرته. يا وهيك شاف فهمتي، انا ما شتيتوش يتعذب اصلا، شتيتو يدير يا هو يولي يعيش معذب، والله يولي يعيش معذب، يولي عايش بالقطره كاكا حياته complète ما تصلحش. لا غالب. قدر الله ما شاء فعل. voilà ربي يخلف على خويا. هاي هاي. صح.